السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، أهلا وسهلا بكم مجددا في فيديو جديد وفي يوم جديد. أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إذا كنت أول مرة كتشوف الفيديو ما تنساش تابونا في لاشين وتبرك على زر الاشتراك باش تبقى معنا ديما في القناة ويوصلك ديما الجديد والجديد المفيد إن شاء الله. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله سوف نتكلم ونتحدث خطوة بخطوة عن كيفية تركيب كالدايا اللي هي شوديرة. اذا غنتعرفوا على الكالدايا وشنو هما المداخل ديال الكالدايا وشنو كدير لينا هاد الكالدايا هادي. اذا كما كنعرفوا جميع ان الكالدايا خاصه هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي يكون خاص للمبتدئين. اذا بالنسبه للكالدايا كتكون عندها واحد 4 ديال المداخل. كاين جوج كيمشيو لينا خاصه كيسخنوا لينا بالنسبه للدار، كيكونوا ديال الترموات اللي كيدخلوا لينا الماء وكيخرجوا لينا الماء السخون اللي كيمشي للترموات. كما كنعرفوا ان باش نسخنوا الترموات شنو كيدير، كيكون عندها دور، يعني كيكون الماء كيمشي لنا للترمو وكيدور لينا في الماء في الترمو كامل، كيولي عاوتاني كيخرج وكيرجع لنا للكالدايا اللي هي الغلايه او الشودير. كيسخن لينا الماء في الكالدايا، وملي كيسخن الماء في الدرجه اللي حنا كنتحكموا فيها كتكون واحد الترموستا عندنا حنا حطيناها يعني في واحد البلاصه في الدار. نقدروا بالنسبه حتى للترموستا هذه موضوع اخر يمكن لينا باش نتحدثوا عليه في فيديو جاي ان شاء الله بحول الله ان اردتم وعلى حسب التعليقات ديالكم. هذا الفيديو هذا دار على حسب بعض الاشخاص راسلوني في الخاص بزاف ديال التعليقات على كيفيه التركيب ديالها، لهذا انا اضطريت اني باش ندير هذا الفيديو خفيف الدرجه ان شاء الله، ونتمنى باش ما يكونش طويل عليكم. اذا كما قلنا بالنسبه لواحد الترموستا كتكون حطيناها في واحد البلاصه، غالبا كتكون يعني في الصاله في واحد البلاصه اللي كتكون قريبه للجميع، هي اللي كنتحكموا فيها في هاد الكالدايا هادي او في هاد الشورير هادي. يعني كنخدموها هاد الترموستا هادي غالبا كنخدموا بها غير في الاوقات البارده، يعني في الايام ديال الشتاء كنخدموا بهاد الترموستا هادي. كنضطروا نديروا ليها درجه الحراره مثلا غالبا كنحطوها على 20 اولا ديال 19، وكتبقى اوتوماتيكمون كتشعل لينا هاد الكالدايا وكتسخن لينا ديك التمبيراتوره اللي حنا بغينا تكون عندنا في الدار باش ملي ندخلوا نلقاو ديك السخونيه كافيه. هذه من جهه. وكاينين ترموستات اخرين كنفرقوهم على حسب الزونات، يعني على حسب الدار. نقدروا مثلا في واحد الكاميرا في واحد البيت نديروا فيه الترموستا ديالو، في البيت الاخر الترموستا ديالو، في البانيو الترموستا ديالو، يعني في المرح تكون ترموستا، يعني في اي بلاصه نقدروا نديروا على الترموستا ونتحكموا في، يعني كنكونوا كنتحكموا نقدروا نتحكموا فيها عبر الواي فاي حتى في لابليكاسيون عندنا في التليفون، او لا تكونوا يعني من داك لي فالفول اللي كيكونوا لاصقين لينا في الترموسيفوني حتى هما كنتحكموا فيهم على حسب الزونه. هذه موضوع اخر حتى هو يعني يمكن لينا نتحدثوا فيه من بعد ان شاء الله. يعني هنا كنتحكموا في الزونه اللي بغينا نسخنوها. مثلا حنا كاينين في هذا الصالون بغينا نسخنوا غير هذا الصالون، ما نسخنوش الزونات الاخرين، راه كنضطروا نسخنوا هذا الصالون. بغينا مثلا ندخلوا ندوشوا بغينا نسخنوا غير ديك الدوش، راه كنخدموا الترموستا ديالو وكنخليو لينا واحد يعني واحد 10 دقائق ولا 20 دقيقه على حسب التمبيراتوره اللي حنا عطيناها حتى يسخن لينا، عاد ندخلوا ندوشوا. باش هنا كنكونوا كنقتصدوا شويه على الطاقه ديال الكهرباء، وفي نفس الوقت كنقتصدوا حتى على الغاز باش ما نبدلوش يعني الغاز بواحد الكيفيه اللي كتكون كثيره بزاف. هذه من جهه ديال الترموس. اما من جهه رجعوا للكالدايا والطريقه ديال التركيب ديالها. اذا الكالدايا عندنا واحد جوج ديال الانواع ديال الكالدايات. كاينه كالدايا اللي ما يمكنش غالبا يعني 1000% ما يمكنش نركبوها لداخل، يعني كتركب لينا غير برا، ضروري خصها تكون يعني في الخارج، ما يمكنش نحطوها في الداخل. وثاني حاجه يعني التهويه، لازم الكالدايا كتكون عندنا جوج انواع ديال الكالدايات. كاينه وحده اللي كتسبير يعني كتدخل لينا الهواء، والاخرى كتخرج لينا، وكاينه وحده اللي كتكون عندها يعني غير واحد الثقبه وحده واحد الفورو واحد اللي كيخرج لينا داكشي اللي كيتحرق، غاز ثاني اكسيد الكربون، اللي كيخصو ضروري نديروا ليه واحد الكراله ديالو، يعني واحد لاصوص ديالو باش يخرج لينا من الدار على برا. هذه من جهه. وبالنسبه للبلاصه اللي كنكونوا ملصقين فيها الكالدايا، يعني الا كانت عندنا في الدار لداخل ضروري اوبليغاتوري اننا في بلاصه الكالدايا، مثلا الا كانت عندنا ركبه في الكوتشينه اولا ركبه في البانيو، خاص تكون واحد جوج ديال لي فور، يعني واحد جوج ديال الثقبات ضروري خصنا نديروهم يكون عندنا في الكوزينه. يعني كنديروا وحده تكون الفوق وتحتها مباشره كتكون عندنا وحده مهزوزه على الارض تقريبا واحد 40 ولا 30 سنتيم. هذه قانونيا ضروري خصها تكون باش كتكون التهويه، باش الا قدر الله وكانت واحد التسريب ديال الغاز عندنا في الدار، يعني ما كيكونش اختناق، كيكون داك جوج تهويات وكيكون بحال يعني كيسبيريو وكيدخلوا لنا شويه ديال الهواء في نفس الوقت كيخرجوا ديال الهواء. ضروري خصهم يكونوا جوج، كنأكد عليها ما يمكنش دير غير وحده، حتى الا كانت غير وحده كتكون غير كتدخل لينا البرد وداكشي اللي داخل ما كيخرجش. حنا كنديروا جوج باش كيكون داكشي يعني كيدخل وكتولي كتدفع وثاني كتخرج من الجهه الاخرى.
يعني ملي كانت وحده ضروري كتكون غير هذاك الشيء غير كيدخل، يعني ما كيخرج لينا والو على برا. هذه من جهه. من جهه الثانيه بالنسبه للكوليغامينتو، يعني بالنسبه للتركيب ديال الكالدايا كيفاش كتكون. بالنسبه للكالدايا يعني بحال يعني السخان الصغير اللي كنعرفو حنا اللي هي سكالدا باني كنقولوا، يعني السخان ديال اللي كيسخن لينا غير الماء. بالنسبه للشولياك اولا هاد الكالدايا هذه هي كتسخن لينا يعني الترموات، تسخن لينا السخونيه ديال الدار، تعطينا طومبيراتوره ديال الدار، وفي نفس الوقت كتسخن لينا الماء ديال اللي كنستعملو يوميا، يعني لاكوا سانيتاريا، بحال مثلا في الدوش بغينا ندخلو ندوشو كنلقاو الماء سخون، في الكوزينه بغينا مثلا نغسلو المواعن اولا شي حاجه نستعملو الماء كنلقاو الماء سخون. يعني كتعطينا هاد التيبو هذا ديال السخونيه. وفي نفس الوقت كتعطينا الترموات حتى هما الا بغينا نسخنو بهم في الاوقات البارده، يعني ملي كيكون الثلج اولا كتكون الجو بارد راه حنا كنضطروا كنستعملوها باش تسخن لينا الترموات. اذا نرجعوا للكوليغامينتو اللي قلنا كما كتشوف معايا على الصوره اللي كنقوم بها انا دابا في التركيب ديالها. هي كيكون عندها 4 ديال المداخل بالنسبه للكالدايا. جوج غالبا كتلقاهم يعني 3 على 4 كتلقاهم كما كنقولوا حنا التريكار، كتلقاهم يعني كبار. هادوك الكبار هما ديال الترموات. دوك الكبار هما اللي كيكونوا ديال الترموات. كاين جوج تيبو ديال الكالدايات فيهم. كاين جوج مداخل كتلقى واحد على اليمين في المدخل الاول، وكتلقى الثاني اللي كيخرج لينا الماء السخون كتلقاه في الجهه الاخرى. وكاينه يعني هذه هما الكالدايات الجداد. كاينه كالدايات القدام كتلقى عندهم جوج ديال المداخل في نفس يعني في نفس على اليمين مثلا كيدخل لينا في نفس الوقت كيخرج لينا الماء السخون. وبالنسبه لاكوا سانيتاريا اللي هي الماء اللي كيسخن لينا ديال الدوش ديال الكوزينه كيكون عاوتاني حدا يعني كتكون وحده عاوتاني كتدخل لينا باندومي الماء السخون الماء البارد، والاخرى كتخرج لينا الماء السخون. وفي السنتر يعني في الوسط دائما كيكون عندنا واحد المدخل ديال الغاز. كيكون عندنا واحد المدخل ديال الغاز. وعاد في الجهه الاخرى كيكون عندنا واحد جوج ديال الخيوط خارجين، يعني واحد كيكون المدخل ديال الكرات يعني ديال الضوء اللي كيتخدم لنا بهاد الكالدايا هادي، وكيكونوا واحد جوج ديال لي فيلي واحد جوج ديال الخيوط كيكونوا خارجين. هادوك كيمشيو لينا مباشره للترموستا فين كتكون عندنا ركبه اللي كنتحكموا فيها في الكالدايا، واش نديروها مانوال ولا نديروها اوتوماتيك، يعني واش نديروها يعني نتحكموا فيها حنا بيدينا ولا تخدم لينا هي مباشره الوقت اللي تبغاو تفراسها اوتوماتيك. هذه الا كنا غنديرو غير ترموستا وحده. اما الا كنا غنديرو كل زونه يعني بالترموستا ديالها هذيك خدمه اخرى، يعني كنديوهم لواحد الكوليكتور اللي كيكون راكب في اللي كيفرق لينا الماء عندنا في الدار، ومن بعد عاد كيكونوا واحد الترموستا كل زونه ديالها. وديك الساعات راه كنخدموا الروتور مع ديال الكالدايا مع الروتور ديال الترموستات وكنتحكموا فيهم كاملين اون جينيرال. بالنسبه للتركاب كيكونوا عندنا يعني واحد 4 ديال الفليكسيبلات، والمستحسن ان هاد الفليكسيبلات هادوما يكونوا يعني من النوع الجيد، لان كتكون السخونيه بالخصوص ديال الترموات، لان كيكونوا السخونيه يعني مجهده بزاف كتكون طالعه طومبيراتوره بزاف. لهذا من الاحسن ومن الافضل نستعملوا الفليكسيبلات يكونوا من النوعيه الجيده. هذه حاله اخرى. وبالنسبه للمدخل ديال الماء البارد ولا المدخل ديال الماء اللي كيمشي لينا للترموستا سكوزا الترموسيفوني، هادوما ضروري خاصنا نديرو ليهم واحد يعني واحد الفلتر، يعني كنديرو واحد الفلترات باش كيصفي لينا ديك الماء اللي كيجي مثلا في التوبوات. الا كان داك الماء اللي في التوبوات مثلا فيهم شي حاجه كيصفي لينا الماء قبل ما يدخل لينا الكالدايا. كما كتشوفوا معايا هنا قربت الصوره شويه، يعني كاين واحد 4 ديال المداخل كما قلت لكم. كاين عندنا جوج مداخل، واحد هما هنا في هذه الصوره، كاين واحد عندنا على اليمين والاخر على اليسار، هادوك كيخرجوا لينا ديريكت للترموات. اما الاخرى اللي كيكونوا في الوسط يعني واحد المدخل ديال البارد، والاخر في الشتاء كيكون عندنا الماء السخون في الروتور ديالو. بالنسبه للفليكسيبلات غالبا ما كنخدموش عفاكم بالتيفلون، كنديروه فيلاص وكنديروا هاد لاباستا اللي كتسمى بحال في المغرب كيسموها جيبه جوان، كنديروا ليها مع الفيلاص. وعاد كنزيرو فليكسيبل ديالنا باش ما تكونش عندنا وما تبقاش عندنا في الفوت، خاصه بالنسبه للتوبو ديال الغاز. اذا هذا اللي كنركب فيه انا دابا هو التوبو ديال الغاز كما كتشوفوا معايا. غالبا كناخذ واحد التوبوات اللي يكونوا قصار باش ما يجيناش داك الشيء طويل بزاف خارج.
كنركب هاد الفيلطاج ديما ندخلو بيديا حتى يشد الفيلطاج مزيان، ومن بعد عاد نسيري يعني نزير مزيان، ومن بعد كنتيستي واش كاينه شي برديته ديال الغاز ولا هادي. والغاز خاصة هنا راه ماشي بحال في المغرب، يعني الغاز ضروري بغيت نجرب الغاز كناخد واحد يعني كان عندي البرودوطو، يعني كان عندي البرودوي باش اني غادي نجرب الغاز فابيني، سينو ما كانش عندي البرودوي راه كناخد واحد البونجا وشويه ديال الصابون كنعمرها بالصابون مزيان وكنجرب بها بالبلايص ديال فين انا كوليغيت بالكوليغيت التوبوات كنجربهم كاملين بكل الجوانب. الا ما كان عندي تسرب حتى شي حاجه بانت لي شي بقعات كتخرج وهذا كنعرف راه كاين شي حاجه شي برديته تما شي فويت خصني نولي نحل ونعاود ندير الفيلاس والباستا ونزير مزيان ونحيد لافويت. وما نستعملش كما كنديروا في المغرب، ما نستعملش البريكي اتونسيون ما نستعملش البريكه ملي بغي نجرب الغاز، لان هنا كيكون هنا ماشي بحال مثلا في المغرب كتكون شي حاجه كضطر تسد البوطه، هنا راه كيكون الغاز جاي يعني في التوبوات في لاكوتو يعني في الدار كلها. نقدر تيستي انت تكون شي برديزه تما عندك ولا شي حاجه، يعني ملي تجي انت تنوض وتمشي تقلب على الفانا باش تسد الغاز وهادي تتقول لي عطا الله عطاه. يعني ماشي بحال المغرب مثلا واخا كنجربو مثلا بالبريكي كتكون يعني مسافه قريبه ليك كتكون حداك البوطه تقدر تسدها. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى باش ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وما تنساوش تابونا في لاشين ودير جيم، ولا كانت شي حاجه بغيت تعرفها خليها لي في التعليق باش الفيديو الجاي ان شاء الله نجاوبك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.